السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا، فعلشان كده جيت وعملت الفيديو ده. بيكم مكملين ومن غيركم انا معرفش الطريق منين. عشان كده لو انت لسه جديد معانا في القناة ما تنساش تشترك في القناة وكمان تفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو ده علشان يوصل لكل الناس. اما النهارده يا جماعة عندنا موضوع خطير جدا، فيه ضرب نار ضرب نار ضرب نار. هنتكلم عن مشكلة الحاج مرتضى منصور ومشاكل الحاج مرتضى منصور اللي ما بتخلصش. طبعا الحاج مرتضى منصور عمل مشكلة مع المحامي بتاع هاني العتال. طبعا المحامي ده كان هو وزمايله وكان مرتضى منصور. طبعا المحامي ده لم المحاميين اصحابه وروقوه. مرتضى منصور وهو بيتكلم وبترافع شتم هاني العتال، وكمان قال عليه اللي هو مزور. ويا ريت بس كده، لا كمان شتم ابوه وشتم اللي خلفوه. طبعا لما مرتضى منصور فضل يغلط المحامي رد عليه. مرتضى منصور بكل بجاحه ردد عليه وقايل له انت تستناني بره علشان انا هعلمك الادب. بس طبعا هنا كانت المفاجاه لما رئيس نادي الزمالك مرتضى منصور خرج بره هو اللي اتعلم الادب. طبعا علشان مرتضى منصور هو اللي كان بدأ العنف، فالمحامي ده هو مجموعه المحامين اللي معاه مسكوه غسلوه روقوه، بمعنى كلمه روقوه. طبعا النهارده كان في جلسه في مجلس الدوله. طبعا رئيس نادي الزمالك كان طعن بسبب العقوبات اللي فرضتها عليه اللجنة الأولمبية. طبعا اللجنة الأولمبية دي فرض عليه عقوبات جامدة جدا جدا جدا. طبعا اللجنة دي منعاه من حضوره من المباريات، وكمان منعاه من الحضور في الاجتماعات، في أي اجتماع أو يعتمد أي أوراق أو يحضر أي جمعية عمومية تمثل نادي الزمالك. طبعا مرتضى منصور كان طعن على القرار ده وكان بيترافع النهارده. فالمحامي ده كان عامل تداخل علشان يعني العتال ما بيحضرش اي اجتماع، وبرضه هو كمان كان مقدم شكوى وكان بيترافع. فمرتضى منصور لما شتم هاني العتال وشتم ابوه كمان، طبعا المحامي لما لقاه قاعد يشتم لم المحاميين برضه ومسكوه طحنوه، اداله درس للعمر يعلمه الادب. لولا ما تدخل حرس المحكمة كان فاتنا دلوقتي جبنا مرتضى منصور من حتة تانية. طبعا انا قلت لكم في فيديوهات تانية قبل كده ان الزبون ده نهايته قربت. الحمد لله خد علقة موت. حبيب قلبي يا ضاضة، ولسه الايام الجاية دي ربنا يستر عليه. طبعا انا حبيت اطلع اتكلم عن المشكلة دي علشان اوضح كل حاجة بالنسبة للموضوع ده، ويا ريت تكون كل حاجة وضحت وزي الفل. وفي اخر الفيديو ده ما تنسوش تعملوا اشتراك للقناة وتفعلوا زر الجرس وتعملوا لايك للفيديو ده علشان يوصل لكل الناس، وكمان تدعمونا في الفيديوهات الجاية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.